اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. طبعا الدجاجة بدت تقوم والأفراخ طلعن. هسه هذا استوى طالع، شوفوا هذا الأسود ما شاء الله لا قوة إلا بالله. بس حرامات قامت، خاف إنه هذني البيضات يبردن ويخربن. بركة الله ترجع تنام إن شاء الله، ترجع تنام. الحمد لله وشكر يا رب العالمين. طبعا التلقيح مال الديك 100%، تلقيح مال الديك 100%. بس هي قامت، بلكة الله ترجع. طبعا حطيت لهن مي وشكر هنا، مي وشكر، وباكر احط لهن التهاب صرة ان شاء الله. طبعا هاي اليوم صار لها 20، اليوم صار لها 20، هي المفروض 21 بس هي فقست. بلكة الله ذني ترجع تنام عليهن ان شاء الله واهل البيت. يعني حرامات حرامات. وعندي هاي الدجاجة الثانية ايضا قففتها تكفيف ان شاء الله. هاي الثانية ما شاء الله لا قوة الا بالله. طبعا هاي عزلتها من عن الديك، لان الديك يقومها، يحاول يقومها، فانتو دائما تعزلونهن عن الديك. ليش؟ لان هذا الديك وكح، هو مو هذا يعني كلهن انه وكحات، بس ما يقبل الدجاجة تبقى راكدة، يعني يحاول يقومها، يعني يقفزها. بلكت الله رجعت نامت ان شاء الله. طبعا هذا المكان هو همنا مال، شوف البيض ما شاء الله ما شاء الله لا قوة الا بالله، ما شاء الله لا قوة الا بالله. طبعا حتى هنا بيضا، حتى هناك بيضا، شوفوا احد ذاك البيض حتى هناك بيضا ما شاء الله. عافية، رجعي نامي رحمة لاهلك، رحمة لاهلك رجعي نامي حتى يطلع عن الباقيات. مو ذا ما طلع عن الباقيات شلون؟ هذا الديك الحنين، طبعا هذا حنين كلش حنين، يعني بحيث الدجاجة من تبيض يبقى واقف يم راسه يناغيلها، شلون يعني مثل ما تقول يلزم راسه. هاي شايف مرة من يجيب يقول لك واقف يم يلزم راسه هذا نفس الشيء سبحان الله. هاي السونة الحلوة، تعال السونة. طبعا السونة مفرخة وعندها أفراخ ميتة، السونة مفرخة وعندها أفراخ ميتة من الأفراخ مال كوكتيل ما شاء الله لا قوة إلا بالله. طبعا الفحل نايم، هاي مثلي فحل نايم، اثنينات النثاية اثنينات بيضات بنفس المكان ما شاء الله. هذا الفحل الثاني. السونة، السونة أليفة، طبعا السونة أليفة.